أصبحنا وأصبح الملك لله. مرحبا وأهلا وسهلا في فيديو جديد على قناتي. اليوم أنا رايحة نشارككم يوم spécial بالنسبة لي وبالنسبة للعائلة تاعي. كنت déjà قلت لكم انه عائلة تاع اصدقاء الزوج تاعي عرضونا لعندهم، فقبلنا الدعوة هذه الخطرة. بما اننا رفضنا كثير هذه الخطرة قلت للزوج تاعي لا لا لازم نروح لعندهم، لانه نهار رحت l'hôpital خليت دانيا عندهم تهلاو فيها. كيف انا بعد ما خرجت من l'hôpital، مساكين les cadeaux فرحوا معايا، جابوا لي الماكلة سخونة، يعني رغم انهم ماشي عرب ماشي مسلمين، ولكن صراحة بزاف ناس ملاح. فقلت علاش لا لا نروح نزوروهم، وتاني الدراري يتلاقوا باطفال كيما هما يلعبوا ويجوزوا يوم شباب. فبقاو معايا لنهاية الفيديو، راه رايح يكون فيديو متنوع، ولكن ما حطيت لكمش كلش احتراما للناس اللي رانا رايحين لهم. خليت لكم بعض من المقتطفات وراني راح نشارككم un plan بزاف شباب. فبقاو معايا لنهاية الفيديو، نقول لكم مشاهده ممتعة. اللي دخل جديد للقناة حط subscribe وخلي like، اللي يحب يكومونتي علاش لا لا، باش هكذايا يسمى يدخلكم كل جديد للقناة تاعي. من بعد نعاود نرجع لكم. سلام. هنايا كنت déjà وجدت الحوايج تاع الدراري هكذا باش يجوني ساهلين كي نجو رايحين نلبس لهم برك. حنا ديمارينا من الدار جويها 2 تاع العشية. هما يسكنوا في هاملتون، يعني هكاك واحد القرابة تاع نصف ساعة طريق. ما كانتش كاينه l'encombrement بزاف في الطريق، على هذيك اللي وصلنا، يعني ما وصلناش retard. بالنسبة لدنيا جبت لها هاد la robe هادية مع body و les bas، وياسين جبت له هاد التريكو والسروال. جبت les couleurs متناسقه، حتى انايا لبست البيج ولبست ال marron. Bon البنات، راني حابة نوري لكم الكاطو اللي كومونديتها مع les tartes من عند واحد الاخت جزائرية. Déjà كي وصلها احمد هذا وين وصل الكاطو، دقت حبه، يعني ما شاء الله البنه هايلة. شوفوا كيفاش خدمت لي الصينية هذه اللي نديها معايا، وهذه شوفوا ب les tartes بكل شيء، هذه لينا وهذه اللي نديها معايا تاع les tartelettes. نخلي لكم ال numéro التليفون تاعها اللي حابة تتواصل معاها دير ال commande، ولا السعر تاعها مناسب. قلتها في ستوريات تاوعي تاع الانستغرام، السعر تاعها مناسب ويعني وتخدم من قلبها صراحة، والكاطو تاعها بزاف بنينه وتدوب في الفم. فاللي راهي حابة ولا متشهيه ولا ما عندهاش الوقت مع دراري ولا علاش لا لا. كما كنتو تشوفوا الطريق ما كانش فيها l'encombrement بزاف، لانه holidays والناس كامل في ديورها كامل تحتفل، فما كانوش كاينين بزاف في الطريق غير اللي يروحوا للعائلات تاعهم. بالنسبة لينا حنا ما نعرفوش l'adresse، فاستعمل الزوج تاعي ال GPS، mais قلت لكم ما خدتش بزاف الوقت لانه الطريق كانت مليحة. كان البرد والريح، mais كانت الطريق ممتعة مع الأطفال، وتانيت كان ماذا بيا نكتشف أمورات جديدة، ناس جدد، عادات جديدة. للناس اللي بين قوسين كاينة فئة من الناس يقول لك يا انتم رايحين عند ناس كفار ولا ما على باليش انايا، كاين كل واحد وكيفاش يخمم. فمن البداية غير ما كان تحطوا des commentaires كيما هكايا. القناة تاعي قناة محترمة، واللي يعرف ياسمين يعرفها مليح كيفاش جاية، فبدون إطالة في الحديث ولا الواحد يهدر أمورات ماشي كاينة ولا ماشي ملاح ولا، فراني رايحة delete directement les commentaires اللي يكونوا ماشي ملاح. هذه هي. Good news اسمع ما ترجع ياسين. 4789. يا يما يا يما يا يما. 789. 4789. لا لا لا. ما تقدرش avancer لهيك. هذا هو الطوموبيل تاع المرياني. اسمع، راهم هنا. Right, Joey? But he left something for you too. He left something for you. But this is the first one I grabbed, Joey. I'm gonna bring yours next, okay? So, Danya, this is for you, okay? She's still out. They left a present for you, okay? Do you want to open it? Yeah, you can open it. Go ahead, okay? Go ahead, mama. You open it, Say yeah. thank you. What do you say? You have to say thank you, Magic Mike. And this is for Yassine. Oh, so Come here, come here. Yes? You want help? You want help or can you do it? Here. If you start maybe here, if you put your finger under there, you can open it. Yeah, there you go. Okay. Yeah. Wow. Baby. Yassine, what is this? He's definitely more you, and Danya is Ahmed. For sure. Mama. Dania, did you like it? You like it? Wow, Danya. Wow, What's mommy, for your that? Kitchen. For your kitchen, mama. Say thank you. Thanks. You're welcome, Danya. Yeah, you're welcome. Now Danya has one too. You have the same. She can share it with you if you like. He has the same one at home. Oh, wow. You have a make something kitchen with at it? home, right? Perfect. You can play with it in your kitchen. Put it Yeah. hours. Hours. هادو هما المقبلات اللي حطوهم قبل العشاء. صديق الزوج تاعي هو اللي خدمهم، هو والاب ديالو. للصراحه نقول لهم thank you so much for everything. I very appreciate. It was a wonderful evening. عجبنا الحال، تهلاو في الدراري، جابوا لهم gifts، تهلاو فيهم، لعبوا معاهم. دانيا عجبها الحال، هي في الاصل تعرفهم du début، mais ياسين اول خطره يشوف هذوك الناس، يسمى كانوا كاينين بزاف لتماك، فهو مالف دايما يشوف الاب والام فقط. بالنسبه للعشاء، داروا لنا اللحم، داروا لنا les gratins، داروا شلايض، يعني beaucoup plus هما من اليونان، فالاكل تاعهم يشبه للاكل ديالنا. صراحه ما داروش حاجه ماشي من عاداتنا حنايا ولا ماشي من ديننا، لانهم يعرفونا بلي مسلمين واحترموا ديننا واحترموا عاداتنا، فحطوا لنا كل الامورات اللي نقدروا حنا ناكلوهم. هذه هي. وهنا كان الموعد باش نعاودو نرجعوا للدار، parce que ياسين كان بزاف عيان، كان غير يبكي. دانيا دارت حاله بالبكاء، ما حبش تجي للدار، قالت لي راني حابه نبقى معاهم، يعني بالسيف باش باباها رفدها وحطها في الطوموبيل. كانت امسيه ولا اروع. غدوة من داك نط لقيت الحالة كامل مخروبة في الدار، فبديت nettoyer بشوية بشوية، mais هكذاك وبقى فيا التعب تاع هذيك الليلة، parce que ما على باليش كي نط تعبانة، وزدت ياسين ما مرقدش معاه الليل complet، بيت يبكي من سنانو، سيت معاه جميع الحلول وحتى حاجة ما فادت فيه. فكانت شوية أمسية متعبة. وكي نط الصباح كيف كيف، مع ال nettoyage مع الفطور مع كل شيء، فتعبت أكتر.